اليوم pour la troisième vidéo غادي نشرح لكم شنو هي لا كاف وكيفاش ان étudiant étranger يقدر يكون عنده l'aide au logement. فاش كتجيو لفرنسا comme étant des étudiants étrangers يمكن لكم ديروا une demande لا كاف اللي هي l'allocation familiale باش يعاونوكم في لي فخي ديال اللويي ديالكم. هاد لا كاف شكون اللي كيكون عنده لو دروا؟ سي بريسك tous les étudiants généralement tous les étudiants هادي شي حاجه سور اللي كتخرج لي étudiants une fois l'étudiant كيدير لا دوموند ديالو كيخرج ليه لو دروا نتاع لا كاف وهما كيعاونوكم بحال كيخلصوا لكم اون بارتي ديال اللويي ديالكم. كومون سا سباس كيدير لكم دي فيرمون بانكير في الكونت ديالكم. الوغ كيفاش يمكن لنا نديرو كومون فير اون دوموند ديد او لوجمون؟ كيفاش يمكن لنا نديرو اون دوموند ديال ليد او لوجمون؟ اول حاجه كنمشيو لو كونت ديال كنمشيو لو سيت باردون ديال لا كاف اللي هو دا www.caf.fr. كديروا لا كرياسيون ديال لو كونت ديالكم بحال اول مره غديروا لا كرياسيون غتدخلوا لي زانفورماسيون ديالكم اي سي بون. من بعد غادي تسناو غتجيكم واحد لونفلوب للدار فيها واحد الكود كونفيدونسيال. هذاك لو كود كونفيدونسيال هو اللي غيخليكم تكونيكتاو ديريكتومون في الكونت ديالكم. صافي دير اون فوا كيوصلكم هذاك لو كود كونفيدونسيال نورمالمون كيكونوا فيه غير واحد لي شيفر. غادي تمشيو عاوتاني caf.fr غتمشيو بحال غتكونيكتاو نورمال وغتدخلوا كود كونفيدونسيال. سي اون بروميير كونيكسيون كود كونفيدونسيال ومن تما كتجينيريو واحد المود باس ديالكم اللي كيبقى معكم دائما. ابري كيخصكم تعطيو il faut fournir les papiers pour la construction de votre dossier. كاين واحد الدوسي خصكم تعطيو واحد لونسومبل تاع دوك لي بابيي باش لا دوموند ديالكم تفاليدا. انا ابري نسالي غير هاد نهضر لكم على لي بابيي اللي خصكم تعطيو ونقول لكم ليكسبيريونس ديالي انايا كيفاش درت باش جي دوموندي لي دو لوجمون. دونك لي بابيي اللي كيطلبوا لكم اول حاجه هو لو ريب. دونك خاص ضروري يكون عندك ان كونط بانكير ان فرانس. اون فوا كتجي فرنسا جوج الحوايج اللي مهمين خصك ديرهم هو تلقى له لويي ديالك دير ان كونط بانكير ومن بعد تدفع لاكاف. من بعد وي بارمي لي بابيي اللي كيطلبوا لكم هو الكونطرا دو لوجمون. فاش كتسنيو مع لا بيرسون اللي غادي تكري لكم سميتو اللي غتكريو عندها كيكون واحد الكونطرا اللي كتسنيوها بجوجكم. دونك هاد الكونطرا كتعطيوها ليهم. كتعطيو اوسي الفورمولير دو بروف دادريس رامبلي بار لو بروبريتير دو لوجمون. هادي غنهضر لكم عليها من بعد نوريها لكم. كتعطيو لاكت دو نيسانس لو باسبور ديالكم والفيزا ديالكم الفيزا او لا تيتر دو سيجور. جينيرالمون في الاول فاش كتكون يلاه جيتو لو تيتر دو سيجور كيكون مازال ما خرجش لكم. دونك نتوما غتعطيوهم الفيزا. هاد الفيزا كتكون فالابل جو بونس لي 3 ولا 4 بروميير موا ومن بعد فاش كيخرج لكم تيتر دو سيجور كتمشيو تعطيوه ليهم. Voilà, donc هذا الفورمulaire اللي قلت لكم الفورمulaire de preuve d'adresse rempli par le propriétaire. هذا لو بابي خاص هاد لا بيرسون اللي غادي تكريو عندها تعمر لكم هاد لو بابي. هنايا كاينين جوج attestation de loyer و attestation de résidence en foyer. الا كنتو نتوما غادي تمشيو تكريو عند ان بروبريتير ستوديو ديالو او لا هذا غتعمروا هذا لا بروميير هاد لا فوي الاولى. الا كنتو غتمشيو لقيتو باش تسكنوا في ان فويي غادي تعطيو لهاديك لا بيرسون اللي في الفويي اللي في لا ديريكسيون تعطيوها هاد لو بابي. دونك حنايا غنبقاو نهضروا على هاد اللي هذا جينيرالمون كيكون. دونك كتعطيوه له كيعمر لي زانفورماسيون ديال كاملين كيدير لو مونطون ديال اللويي اور شارج او لا فيه لي شارج كومبريز. المهم كيعطي لي زانفورماسيون ديالو كاملين عليه هو وكيسنيه لكم. ودونك هاد البابي غادي تعطيوه لاكاف. المهم il fait partie من لي بابي اللي غتعطيو باسبور فيزا فورمولير دو بروف دو دوسيي. فوالا لو ديلي باش كتوصلكم باش كيبدا توصلكم هاد ليد او لوجمون هو دو 2 à 3 mois. ابري سا ديبون دو المدينه فين كاينين واش كاينين بزاف لي دوموند او لا الا كنتو في اون غراند فيل باغ اكزومبل راه كتكون لا دوموند كثيره. دونك لو ديلي ديال تريتمون دو دوسي كيكون شويه طويل. فوالا
Après, oui. هادي مهمة. شنو خصكم تعرفوا؟ باغ اكزومبل جيتو لفرنسا في شهر 9، درتو لا دوموند ديالكم في شهر 9، لا دوموند ديال لاكاف في شهر 9. غادي نتسناو هاد سوبوزون غنتسناو 3 موا. من بعد 3 موا غتخرج لكم لاكاف. اللي خصكم تعرفوا هو ان لاكاف كتبدا تعطيكم فلوس هاد ليد دو لوجمون ابارتيغ، ما كتحسبش لكم لو بروميير موا فاش سكنتو فيه. باغ اكزومبل نتوما خديتو الدار في شهر 9، هي غتبدا تعاونكم، تبدا تعطيكم هذاك ليد او لوجمون ابارتيغ دو شهر 10. دونك سوبوزون نتوما كريتو في شهر 9، تسنينا 3 موا، 9 10 11 12. دونك شهر 12 غيبداو يجيكم ليد او لوجمون، ولكن هما اش غيديروا؟ ما غاديش يحسبوا لكم شهر 9، مي غيعطيكم ان رابيل ديال شهر 10 وشهر 11 ويخلصوا لكم حتى شهر 12. فوالا. دونك دابا غادي نهضر لكم على ليكسبيريونس ديالي انايا شنو درت اون فوا جيت لفرنسا. ما جي با كريي صراحه، جي با كريي ان كونت اون لين ريان دو تو. مشيت ديريكتومون عندهم، جي تابي سور جوجل لا كاف نتاع المدينه فين كنت ساكنه، ومشيت ديريكتومون لعندهم. ديت معايا لي بابيي ديالي كاملين. تلاقيت تما واحد السيده قلت لها فوالا انا يلاه جيت وبغيت ندير لا دوموند ديالي نتاع لا كاف. وفوالا سي لا بروميير فوا هذا، جو سي با كومون سا سباس. صافي. مشات معايا هي تما كاينين دي بي سي تو، elle m'a créé le compte وعطيتها كاع لي بابيي ورجعت للدار. بقيت تسنيت ومن بعد جاني لو كود كونفيدونسيال ديالي. صافي من تما وليت كنتكونيكتا غير في الكونت ديالي. من بعد صافي كتولي الكومونيكاسيون غير ابارتيغ من هذاك لو كونت. الا خاصهم شي بابيي كيصيفطوا لي، كنتكونيكتا انايا في الكونت ديالي بيرسونيل، كي خاصهم شي ورقه كيصيفطوا لي كيقول لي راه هي كاينه شي حاجه كيمونك في لو دوسي ديالك، وكتصيفط لهم انايا نيت غير اون لين. دونك فوالا هادي هي، هادو هما لي فان لا بارتي نتاع لا كاف ولا لا لوكاسيون فاميليال. وكيف ما قلت لكم راه جينيرالمون كاع لي زيتيديون كياخدوها. وي نسيت ما قلت لكمش بلي ان باغ اكزومبل سوبوزون انكم نتوما لقيتوا واحد لو ستوديو اللي كتخلصوا فيه كل شهر 320 اورو. لا كاف شحال غترد لكم؟ لا كاف غادي ترد لكم ابوبري 150 160 اورو. دونك يبقى لكم غير لا ديفيرونس اللي نتوما كتخلصوا. وراه في لو 5 ديال شاك موا لا كاف كدير لكم الفيرمون تاع هذيك لا بارتي تاع باغ اكزومبل قلنا 320 اورو باش كاريين. دونك هي لو 5 ديال شاك موا كدير لكم الفيرمون تاع 160 اورو باغ اكزومبل. دونك فوالا الا عندكم دي كيستيون ولا شي حاجه ما فهمتوهاش ومليسي دي كومونتير وغادي نجاوبكم بيان سور. Salut et à la prochaine.